ما بحب احكي عن هالقصص، لا. بس عندك عقده جنسية؟ انا عندي عقده بغير طريقه. كيف يعني؟ انه فينا نحكي؟ ايه اكيد، تفضل. انه انا شخص بحس الجسم مثل شيء، مثل الالمازه، يعني مثل شيء كثير pure، كثير بالعكس، يعني انا كثير عندي احترام للجسم، بس المشكل انه دائما بيشوفوك من برا، بيفكروك لانه انت sexy، يعني انت كل يوم عم تعمل جنس، تمارس جنس، whatever شو whatever. مش صحيح، يعني انا مش عقد، بس انا شخص مش كل يوم تمارسه. زل جنس، زل زل حاله. ايه بتعرف شو يا في قرف من هالشيء. يعني انت ما بتعمليه؟ ما بتمارس الجنس؟ لا بقرف. ما بتمارس الجنس؟ لا صريحة اصطفل، ما بحب. ليه ما بحب؟ بقرف. عندي صديق بيقول لي no way جوني زل. عن جد واحد يعطي جسمه طرش يعني. بس انت ما يعني كيف رغباتك وين بتروح؟ ما في رغبات، لشو؟ زل. بس ما هي حاجة، حاجة زل. بس ما هي حاجة، حاجة بعدين هي حاجة صحية. كذب كذب لا مش كذب، بتخترع شيء مثل ما بدك. كذب. انا عندي كذبه، انت عندك انبسط بالمارس قد ما بدك، انا ضدك، ما بحب. زل زل. طب بدك تقنعيني وتشجعي العالم انك انت ما بتعملي سكس مثلا؟ قال لك جيب لي حكيم يفحصني. بعدك انت هلا شو بنت؟ بعدك بنت؟ ما خصك. طيب مريم، ما في بنت، قلت لك جيب حكيم. ما في بنت حلوة او بشعة ما بتحلم تعمل عائلة، تجيب اولاد. قلت لك مجوزه حالي وعندي عرولة. وين الاولاد؟ ما حدا بيزلعني. شو اتجوز؟ بتكره الرجال، بتكره النسوان؟ بموت بالرجال، ما بحب النسوان، بموت بالرجال، بحبهم كثير، بس انا عندي اقتناع خاص، راهبه سكس. ما فهمتوش. ايه طيب بدي اقول لك على اتهام، انت متهمه بالجنون. هالصراحه مش عم بمزح. اللي بيسمعك بيقول عنك مجنونه مريم. شو؟ لانه ما بيشبه الناس، ايه ما بدي اعمل قصص اللي الناس بتعملها، انا ما بدي يجي رجال يزلني، ممنوع انا انزل، كثير عندي اذا بتحبي، اذا بتحبي لهيدا الرجال ونمت انت وياه ودلعك لا اي بدلع بعد 3 سنين بيروح بلبط فيك، حاجة عمي حاجة كذب، شفنا المجوزين وشفنا العلاقات. عندك عم تشوفي غيرك وتتشبهي بغيرك، بس كثير عالم مرتاحة ومبسوطة. يمكن انا عشت يمكن بجو بيت في كثير مشاكل، يعني يمكن بجو بيت في كثير مشاكل. يعني انا زعلان صراحة على جسمك انه ما عم تستعمليه. يعني زعلان انه لازم تكوني مبسوطة. استعمله اجوي حالي. لازم شو في امر، اول شيء خلينا نقول للعالم، بتعرف قد إيه في امراض بهالدنيا؟ حسب الناس اللي بتعشريهم. كل العالم. حسب الناس اللي قررت انك تروحي ما تتحمم يومين شو بيصير فيك؟ انت بتتحممي كل يوم؟ عم بسألك ما تتحمم يومين؟ ايه طبعا. جسم الانسان ما نظيف. انت بتتحممي كل يوم، يعني شو خاص؟